سلام يحوت كم يحديركم كم يجنيهم إذا أخانوا زمان بعدنا تمرقنا متينا تقولوا سالسيت فيديا اللهم بزحت بحادث صحفنا هم كم زي خمزي تمال راح كلت إيرتوان مالتيو حدا تمرقة بسدتون عسات عمل زخون أو حدا مويا صريحة تبن شو ما بزن مجلس عيرلنيو كون حدا خاطر تمرقة عد متيجن أبز حندي ولا حنتي أنت يا رجال بس لازم بزحتهم بزحت إيرتوان تقراو تهزون كده الجو خليه تتمرتي حدا حاونا بز أربع جزء خاب تقرأي كمريكا ما مهركم كتصرحني يركعوا أبزون تمرتها تقص لدريها خلاتكم حريهم سلازي تحطوا حجي بين جيرنا نقص لا بين خيريو نخلاتكم حنتي أمخري تتمهركم بعدي أي تخسروا ينيرو نخلاتكم كم زياب عدنا مديسن تمهركم مسحكمنا حاسي أبز عد متهم كم بحد يشيلكم فاينانس كجمهور قال إذا أيدي كفوني أمهنيات تدخلوا تمهركمو ناو حفتوا تقول لهم تفلتت مالتيو كاب حدش كتجمر تتفوت أزنا بركات قصري زقلن ولا تفلتت كمان فلتت لجلكم anyway كوميتاتي نقول لازم حدا مخري أدم كرد له جن إزي مويا يكون زهون أنا على عصر شو مونتا مويا يكون ناتي مويا تحت عصر شو مونتا مثلني نقرأ من قديس إذا أكب وحابري تاجل ما لي إذا ما حلال حجتاي لحسيبة من على بعد دخون زنابنا أنقاذ زاربو أبزر استزاء فلتوز اللهم سبعة هلو دخون انت لهم بليس قالنا بولو كنحجز نخلينا بولو ماني كاباي زحاشه ملختي ويزحاشه مخرج كتبهم تخونكم بزحات يوم دلو ناي بحقي يزوم انا بتعامي يزوم في لا ما ينفحي وديهم دمازهم دي ولا قال ماله زيرو تحت خريقكم كلهم بتعامي سمعني سلازي نحر تمرتني لكم سخمه جنا نعانش توسخ بيلنا نقمت نخير زخاني توما بزعاد صنحنا قال ماله تحجزنا بتعامي صبوي بليس كلاتنا سنحجزهم علينا بزحات علو أبتمرت خلو ركبوا ما بكالي دلو مالتيو بزي أمهنيات أنا وانك حجز زخلي وي فلتت عليكم إنكم إيه حجز تبلو ويك أنا بهم إذا حلفوا وين حدا عبا حجزيو أنا خمس جير أخطب لهم سلوت تقولوا كم أخذ قبل تقول سبعة تلهم بليس ده هاي جبروا بخمي أنا انتهي لحسيبه نزوم ولد مش عب حدا بتأكلوا parent دبل واتساب جبر تبعي لهم مش ناتهم علوهم ناي جروب حجبوا قالوا ساعات كنزيا أتيهم هن تبعها دبل كم زي لايف ناي تيك توك كوينز كن بخال مجد بصفف دبله كم ولا ناي ولدي كم أخان ناي زوم يونيفرسيتي تم هاروخ عتن نجبر لهم صباني ريد دبل صفف زبلايو تمود دبلايو سأل كارست هم زي تيك توك كون كان دللا كارست تغير كمان تاني نجبر لهم صباطين رامو سلز تم هارو بزي واتساب جيركم يونيفرسيتي دبل سلو دللا موني أب حرخ تكمو أتوم حجزت خاني أبسا واتساب تخيلكم يونيفرسيتي لكم جن حجزتوا مهانكم I can help وصخلا ماني تحجزم أنت عندك نفلتوا مالتي شو أتوم I can help كتبوا لنا أهم مجملة كتبوا لكم يا ويكن الرخبينا أنت هنا هنحجزهم أنت يالله أنا زي فلتوا أنت يالله تفلتوا وتبهلنا شو كم زين كنا نقولهم نخيلنا مستبهلنا شو نتوم تمهرو أكيدنا بقالو لينك باللينك جيرنا نبوكم بوتاعتو قصنا تراهم دلايكم تزاربوا مالتيو زي أهم حسبنا تياموني إن حد أتصبت خوينا كن رأينا دحروا حاجة لملتات كن دي سب إنترست علوه كن دي تمهرا علوه كن دي حاجة زلور إنا شعو you will see me number 4 فيديو خدتيه مالتيو نايزي أبروغرام كن محج خلتأتي أسلزنا وركي تقدميتي راي ونده number 1 number 2 علوه زي أخذنا سالسيتيا part 3 مالتي بعدنا تماري أنا مسينات بن part 4 كأني شعو at least أنت كم نجبرنا ويا بكم دلنا حابرتها هنبينا مالتيو بروح معتي لما أنت نقول تسيء تقدمي تمسد سنة حتى هذا إرتراو حاولنا سلز هون مالتي أبعد ثما هي رمز يومه التيك توك ريكس أنت يا خجبر سلز بلاني أنا هعمل بدو هون زحاشة مخرج هون هلو إلى أي فيديو دي قبل أزل له so see you next time guys بروح معتي ciao bye